السلام عليكم البنات، كي نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نديرو معكم اليوم واحد الكيكه ديال الكاوبيل، كتجي زوينة وكتحمر الوجه مع ضيافكم، كتجي بنينه بزاف. تبعوني في المقادير وهاني معكم. غادي نبداو في المقادير نيشان ان شاء الله. غادي ناخذ واحد الكاسرونه، غنديرو فيها كاس ديال الحليب، كاس ديال السكر، وكاس ديال الزيت، وغادي نديرو sachet ديال الكاوبيل. ممكن انكم تعوضوا الحليب بالماء الا ما متوفرش، ماشي مشكل. غادي نديرو كاس ديال الماء. من بعد كنخلطوهم على البارد، عاد نديروهم فوق البوطه باش يغلاو. من بعد ملي كنديروهم فوق البوطه حتى كيغلاو بهذا الشكل اللي كتشوفوا، كنحيدوهم من فوق البوطه، كنخليوهم يبردوا. من بعد كنقصوا واحد الكاس بحال هكا، بعد ما كيبرد لينا الخليط شوية كناخذوه كنديروه في واحد البول. كناخذوا واحد الكاس ديال الدقيق، غادي ندير معكم العبار كما كتشوفوا. غنديروا كاس الاول ونخلطو، ومن بعد الكاس الثاني ونخلطو تاني. ما نديروش كلشي في مرة. ما تخافوش منه يا البنات ملي كيكون هكايا ثقيل، حيت باقي بنزيدو البيض، مازال خاصو الدقيق. غادي نزيد واحد ربع كاس ديال الدقيق ونخلط مازال. واخا ثقيل راه غادي نزيدو البيض، غادي يجي هو هذاك. من بعد نزيدو بيضة ببيضه. كما كتشوفوا كنديروا بيضة ونخلطوا، عاد نزيدو بيضة اخرى حتى نكملوا جميع البيض اللي كاين عندنا. كما كتشوفوا الخليط بدا كيترخف، غادي نزيدو اخر بيضة وغادي يجي هو هذاك الخليط ديال الكيكه، ما ثقيل ما خفيف. ها هو الخليط ديالنا جا هو هذاك مقاد. غادي نزيدو شوية الملح، نسيتها في الاول، قبيصه هكاك. من بعد كنزيدو واحد المعلقة ديال الخل ونخلطو، ونزيدو جوج خمارات. ها هو الخليط ديالنا وجد كما كتشوفوا. غادي ناخذ المول اللي كنا دهناه بالزبده ورشيناه بالدقيق وندخلوها الفران لمدة تقريبا 40 دقيقة على عافية ماشي مهيله لديك الدرجة. المهم تكون هكا هكايا باش ما ينشفش لينا الكيك ديالنا، حيت دغيا كيطيب. من بعد. كنثقبوها مزيان بواحد ال cure-dent او مسمار اللي كان عندكم. من بعد كناخذوا داك الشوكولاط، داك الخليط اللي كنا déjà نقصنا، كنسقيوها به، كيجي بنين. ومن بعد ممكن انكم تزينوها غير هكايا باي حاجة اللي بغيتوها. راه دهنتها بواحد الطونون ديال الشوكولاط وزينتها بال vermicelle ديال الشوكولاط، وغادي نقطعها معكم تشوفوا الداخل ديالها كيفاش داير. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش كما ديما من الدعم ديالكم والاشتراك و like و commentaire يكون زوين بحالكم. ها هي كيفاش كتجي، غادي نوريها لكم بلا فلاش. والى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.